السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم عند شنوا Big Boss. رانا في الحجار من ورا les pompiers الحجار بعد ال commissariat. عندك جبنا لكم les bottes 150، حاجة ملاحة. ال prix هو 150. فيه la couleur هادي ال bleu، فيه les couleurs الاخرين، ومن les tailles من ال S ل deux XL. عندك تاني في ال BM كيف كيف ب 150، وفيه les tailles من ال S ل deux XL، وفيه les couleurs خاوتي من ال gris، ال rouge، ال jaune canari، ال gris clair. عندك في النايك هذا يجي فيه لتحت بلاستيك، وفيه تاني les couleurs. وعندنا جملة، مرحبا بكم يا خاوتي. كما قلت لكم رانا في الحجار مورا les pompiers بحدا la commissariat الحجار. وعندنا موديل واحد اخرين، وفيديو جاي رانا حنديرو لكم فيديو على les joggings وعلى les survêtements. وعاونونا خاوتي بال partage وبال les j'aime، وصلوا الفيديو للزواولة وكل زواولة وكل تلبس. ومرحبا بكم علينا وعلى الراس.